السلام عليكم. بسم الله نبداو كاملين كالعادة بالصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم هذا الفيديو بصحة وعافيه يا ربي امين. وشوفوا لي هذاك المنظر المشخشخ اللي شهي شهيتكم في الجنة ان شاء الله. واحد الكغاته يا البنات ما غاديش تندموا كاع من تجربوه، بنين بزاف بزاف. راكم تشوفوا كيفاش يجي معلك هذا الغاته، غادي ديرة بالسلق والدجاج والبطاطا المقليه وال courgette مقلية. شوفوا واحد البنه هبال هبال. déjà المنظر راه يعبر على نفسه، راكم تشوفوا فيه كيش يجي معلك ويجي كريمي وكاع. وصفه جد سهلة وبسيطة، ان شاء الله تعجبكم الوصفة ونتمنى من كل قلبي باش تجربوها. نبداو la vidéo تاعنا على بركة الله. بسم الله. هنا اول حاجة بديت بها قليت البطاطا، قطعتها مكعبات صغيرة كما شفتوا وقليتها باش ما تشربليش بزاف تاع la sauce ولا هذيك الكريمة اللي نكون دايرتها. شحال ما كبرتوا البطاطا شحال ما تشرب بزاف la sauce. ثم قطعتها des cubes صغار. من موراها البنات قليت ثاني قطعت ال courgette مربعه ثاني صغيرة وقليتها، دوك نوريها لكم من نقليها ونكملها. وهنا على جهة دبلت حبه بصل، كي حمرتها ودبالت زدت عليها قضبه تاع السلق كيما راكم تشوفوا، لا سبانخ. زوج قضبات البنات، هذه زوج قضبات تاع سبانخ ولا تاع السلق، خاطر قضبه وحده تجي صغيرة وهو يطيح في المقله كيما على بالكم. هنايا بعد ما درت له بلع باش يدبال، ما فورته البنات ما والو، السلق يدير هكا يطيب. كي يدبال درت له عصير نص حبه تاع ليمون ورشه فلفل اسود وحركتهم كيما راكم تشوفوا. غادي نعاود ندير له، كان باقي له شوية ويطيب، تلمستها كيما شفتوا الجدره تاعها لقيتها شوية باقي لها غير شوية وطيب. le temps اللي نقلي فيه الدجاج تاعي، هذا صدر تاع الدجاج قطعته مكعبات كيما راكم تشوفوا. غادي نقليه من يدخله الطياب، غادي نبدا ندير له في les épices اللي هما شوية ملح، شوية فلفل اسود، شوية كمون، شوية كيري تاع الدجاج، شوية spécial تاع اللحم، شوية قرفه وشوية سكنجبير، وهذه شوية قزبر مطحون. غادي نحرك كل شيء. الدجاج ثاني كيدير هكا يطيب البنات 5 دقائق كان طاب. ما نشفوهش البنات، غادي يطلق واحد الماء، ما نشفوهش على خاطر غادي يزيد يدخل الكغاتان باش الصدر هذا تاع الدجاج ما يجيناش قاصح وناشف يحصل في القرزي، راكم فاهمين. هنايا غير خليته دخله الطياب صاي، ها طفيت عليه النار parce que غادي يزيد يكمل الطياب تاعه في الكوشة. هنايا بعد ما الاخر السلق تاعي ولا السبانخ طابو، شوفوا زوج قضبات قداش ولاو، زعما هو يذوب بزاف كي نطيبوه. درت له زوج فصوصاتهم مرابيين، قليتهم شوية، من بعد زدت له رشه تاع كمون، ومن بعد غادي نزيد له على حساب نص كاس كريمة ونص و كاس، قولوا كاس تاع حليب، خاطر درت شوية ومن بعدك زدت الحليب كيما نقولوا. هنايا درت نص كاس تاع كريمة، هاد الكريمة تاع Fondélice 4 fromages، ومن بعدك زدت الحليب، شلت القرعة وزدت الحليب وفرغت نصها في الغاز. اخاش كي يكونوا واقفين عليا ولادي كيما هكا يصرى دائما، يشتوا لي الافكار تاعي، يشتوا لي التركيز تاعي يشتوه. ايا زدت الحليب قلت لكم على حساب كاس تاع حليب، وغادي ندير نص مغرف صغيرة تاع موطارد، وغادي نحركهم. وغادي ندير كمية تاع جبن، هذا fondu، هذا موندور، لا اي نوع نتوما تبغوا ديروا portion، تبغوا ديروا اي نوع جبن باش يطلق لنا البنه. كما راكم تشوفوا زدت الحليب، غادي ندوب هذاك الفرماج. ويا البنات هاد la sauce ما خصهاش تنشف، خاصها تقعد toujours كريميه باش كي نديروها فوق البطاطا، البطاطا ما تشربناش كاع la sauce، خاطر غادي ندخلوها في الكوشة باش يبقى لنا toujours هاد ال gratin crémeux. هنايا غادي le temps لي راني منقصه الغاز البنات، le temps لي يذوب لي الفرماج غادي نطفي عليه النار، ودوك تشوفوا القوام تاعه بعد ما داب ها ولا القوام تاعه بعد ما داب الفرماج. هنايا دوقت لقيت بلي خاصة الملح، زدت له شوية تاع الملح وشوية تاع الحرور، ومن بعد قلبت عليه كاع هذاك ال poulet، راكم تشوفوا راه عادك به بالماء تاعه. غادي نضرب له تحريكه زوج ونطفي عليه البنات. قلت لكم نخلوه به بالكريمه تاعه. لا شتوها خفيفة بزاف زيدوا لها الجبن، ولا شتوها ثقيلة بزاف زيدوا لها الحليب هكا، وخلوها toujours كاينه هذيك الكريمة، ما تنشفوهاش باش الكغاته تاعكم ما يجيش ناشف. انا الكغاته تاعي jamais ما ندير فيه البيض، على خاطر البيض ينشف الكغاته يرده قاصح. انا jamais ما ندير فيه، نخلي toujours الكريمة، نبغيه يكون كريمي ومفرمج ومشخشخ كيما يبغي الخاطر، راكم عارفين. هنايا ستفت هذيك البطاطا بعد ما قليتها هي والكابويه، كابويه حمرتها ولا ال courgette حمرتها بزاف خاطر نسيتها، كنت لاهية مع الكوزينة ونسيتها، بصح معليش محمرة جات ثاني بنينه. وغادي نقلب عليهم كل شيء هذاك الخليط تاع السلق وال poulet، نستفه كاع كيما غادي تشوفوا، وندير له جبن fromage râpé. ما درتلهش بيشاميل، خليت زعما خليت غير الكريمة كيما هكا، ودرت fromage râpé gouda râpé من الفوقه، ودخلته غير يحمر البنات من الفوقه ربع ساعه، وقلعيه من ال four، على خاطرش كنت كتري له ديك la sauce كاع تشربها البطاطا ويجيكم ناشف الكغاتان. كنت déjà البنات شاعله الكوشة هنايا، ها ولا شوفوا الكريمة تجي كيما نقولوا مغطيه كاع les ingrédients تاع البلاطو. وغادي ندير كيما راكم تشوفوا جبن مبشور وندخله يحمر، كي يحمر نخرجه نوريه لكم كيفاش نقسم معاكم كيما نقولوا morceau باش تشوفوا كيفاش يجي crémeux ويجي بنين. كما راكم تشوفوا حمرت غير الجبن وخليته يذوب même pas ربع ساعة، كان الكغاتان تاعي ça y est واجد، خاش كلشي طايب، كلشي راه قاضي صالحه كيما نقولوا. شوفوا لي كي قعدت نقسم فيه ديك الكريمة كيفاش راهي تسيل، ويا البنات والله شهيدكم في الجنة، tellement جا بنين. راني متمنيه باش تجربوه على خاطر غادي يعجبكم بزاف بزاف. هذا هو الشكل تاعه، crémeux toujours، crémeux toujours، فيه الكريمة، ما تكثرولهش في الكوشة الوقت، وما تنشفوش الكريمة من تكونوا طيبوا في السلق تاني. شوفوا الكريمة عادك كريميه كيما نقولوا مفرمجه، خاش كثرت لها الفرماج جات بنينه بزاف. هذا هو الشكل تاع الكغاتان تاعنا تاع نهار اليوم. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتجربوها، وما تنسونيش ب les likes وب les abonnements، وما تنسوش تتابعوني على صفحتي على الانستغرام، نخدم فيها sucré salé sur commande، وخلي لكم الرابط في صندوق الوصف. وكانت هذه la vidéo تاعنا تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، وخليتكم على بركة الله الى الفيديو القادم ان شاء الله. وسبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك.